الراقصة مايا الغنية عن التعريف كتوجه نصيحة للفنانة المغربية دنيا باطمة بخصوص الحفل ديالها الأخير اللي لقى نجاح كبير في مدينة الدار البيضاء. Une diva، راه صوتك ما كاينش بحالو في العالم، انت بوحدك اللي كاينه. الحضور ديالك، كتشدي الميكرو راه كنتبورشو من الجدر ديال مخنا. انت كلك جالسة تصوري مع اللي سولي ما يسواش، انت اللي جالسة مقنته في les accoudoirs فين. وبعدا ما يمكنش اللي مقابل لك هادشي، ما يمكنش لك تصوري مع كلشي باقا مدسره عليك بنفس الاسلوب، نفس الطريقه، البشر نفس منبر اعلامي واحد، 10 دقائق تهضري معاهم سالينا. واحد الكميشه ديال المؤثرين اللي ما عندهم لا شوهه لا صداع لا والو، نص ضحكه صافي. ديك العفوية اللي كتعجب الناس غير حيتاش كتدصريهم عليك. لا، tu es une diva. Une diva n'est pas accessible à tout le monde. العفوية مع فاميلتك مقربين، ماشي بكاميرا محلولة وماشي بميكرو كيدور. لا، دير الخاطر، تسولي هذا، تهضر مع هذا، تضحكي مع هذا، دير مع هذا. لا.